أعجبك هذا الفيديو من فضلك سجل إعجابك واشترك في القناة وشارك بتعليقاتك. أهلا بكم يا أصدقائي في سلسلة الشطرنج للمتعة. شاهدنا من قبل العديد من الأفراس التي تحرز الفوز لصاحبها، ولكن في هذه المرة سنرى فرسين يتعاونان ويلقيان بأنفسهما في التهلكة، ولكن لا يستطيع الخصم لمسهما وإلا يذهب هو إلى التهلكة. فهذه قصة سنتعرف عليها لاحقا. أما الآن هيا نتعرف على فرسي الرهان بليافسكي الروسي وبنت لارسن. ألكسندر بليافسكي سوفيتي من أصول أوكرانية، ولد في سنة 1953 وهو أستاذ دولي كبير وعمره 22 سنة، وبطل للاتحاد السوفيتي 4 مرات، كما فاز مرتين في بطولة العالم للفرق ضمن المنتخب السوفيتي، وحاليا يشغل كبير المدربين في الاتحاد الدولي للشطرنج. أما بنت لارسن فهو أستاذ شطرنج دنماركي وجراند ماستر وعمره 21 سنة، وقد عرف لارسن بأسلوبه الغير تقليدي في اللعب، وكان أول لاعب غربي يشكل تحديا جديا لسيطرة لاعبي الاتحاد السوفيتي على الشطرنج. فاز ببطولة الدنمارك 6 مرات، كما وصل إلى نهائيات تحدي بطل العالم 3 مرات، وله رصيد قياسي فقد فاز أكثر من مرة على 7 من أبطال العالم منذ بطل العالم بوتفينيك إلى كاربوف. والآن هيا نرى هذا الدور الممتع. ألكسندر بليافسكي الأوكراني بالأبيض أمام بنت لارسن الدنماركي بالأسود في بطولة تيلبرج 1981، وهذا الدور إهداء إلى الصديقين علي أبو حيدر وحسين السلامي. ألكسندر بليافسكي بيلعب بالأبيض وبدأ بE4 ورد لارسن C6، ده بيسمى دفاع الكاروكان، وهذه التسمية جاءت من اللاعب الإنجليزي هوراشيو كارو والنمساوي ماركوس كان. ودفاع الكاروكان بينتمي لفصيلة الدفاعات نصف المفتوحة مثل الدفاع الصقلي والدفاع الفرنسي. ورغم ان اللاعب الاسود بيتسم بالسلبية الا انه بيحصل على دور صلب، وكذلك بيحصل على هيكل بيادق قوي بيساعده كثيرا في مرحلة نهاية الدور. D4 D5 نايت C3 DE4 نايت E4. الاسود لعب بيشوب F5 طالب الحصان، وده بيسمى التفريع التقليدي، والحصان بيتراجع لG3 طالب الفيل بيشوب G4 H4 طالب H5 والفيل في المصيدة، والاسود بيدافع بH6 وبيعمل مربع هروب. وبليافسكي كمل نايت F3 طالب نايت E5، والاسود دافع ايضا بنايت D7 وبيمنع المربع. H5 بيشوب H7 بيشوب D3 بيشوب تيكس D3. الفيل الاسود اختفى امام الفيل الجديد، وبعد كوين تيكس D3 وصلنا الى موقف الابيض متفوق في التعبئة، الذي بيدق قوي في الوسط وملكه مستعد للتعبئة، لكن الاسود متماسك وكمل نايت F6 بيشوب F4. وهنا لارسن لعب النقلة المتعجلة E6. من المفترض تأجيل لعب الE6، والاسود بيكمل بكوين A5 تشيك بيشوب D2. الفيل بيتراجع لطلب الوزير، وهنا الوزير بيتراجع للمربع C7، وبكده الاسود بيفوز بنقلة. وبعد كاسل لونج هنا الاسود بيلعب E6، ولكن بدلا من الكوين A5 لارسن كمل E6 كاسل لونج بيشوب E7 نايت E5. وهنا من المفترض ان الاسود يقوم بالتبييت، ولكن لارسن مرة اخرى متعجل للهجوم ولعب A5 وطالب A4 وA3 ويدمر هيكل بيادق الابيض. لكن بليافسكي استكمل تعبئته بروك E1، وبكده جميع القطع البيضاء اصبحت معبأة والملك الابيض في امان.
بينما لا زالت القطعة الصخيلة السوداء في أماكنها الابتدائية، والملك ما زال في وسط الرقعة، لكن لارسون مندفعا لعب A4، وده كان خطأ فادح ولابد من عقابه. كيف استفاد منه بليافسكي؟ بليافسكي بدأ أول ألعابه الأكروباتية بنايت G6. الحصان بالطبع طالب الرخ، لكن ده مش الهدف الرئيسي، وإنما إضعاف البيدق E6 لو الأسود أخذ بالحصان، وكذلك الوزير مستعد للأخذ. فمثلا لو FG6 الأبيض هيفوز بكوين G6 تشيك، كينج F8، روك تيكس E6، والأبيض أصبح في موقف فائز. بيهدد بنايت A5 والأخذ على المربع G7 بتشيك ويفوز، وكذلك بيهدد بإزواج الرخين والضغط على فيل الE7، والأسود دفاعاته صعبة للغاية. فمثلا لو لعب كوين E8 طالب تكسير الوزيرين، الأبيض هيفوز بنايت F5 طالب كوين G7 تشيك ميت، وبعد كوين G6 HG6 الأبيض مازال طالب الفيل، وإذا ذهب للمربع B4 الأبيض هيكمل A3 بيشوب A5، والفيل تخلى عن الوتر الهام، والأبيض بيحتله فورا ببيشوب D6 تشيك، كينج G8 روك E7 طالب روك G7 تشيك ميت، والأسود مضطر للتراجع بالحصان لحماية البيدق، وهنا هيترك حصان الآخر بدون حماية، والأبيض هياخده ويفوز. ولذلك الأسود كمل بنايت D5 بيصوب على الفيل، ولكن هنا جاءت الضربة الأخرى القاتلة. يا ترى إيه هي؟ الأبيض كمل بقفزة حصان هائلة نايت F5. الحصان بيهدد ببساطة بالأخذ على المربع G7 بتشيك ميت، والأسود دافع بالنقلة الضعيفة بيشوب F8 بيحمي البيدق، وبعد الدور وجد ان افضل دفاع النايت B6 وبيترك البيدق بكش، لكن بيفتح مربع هروب للملك، ورغم ان الملك هيعاني كثيرا الا انه قد يستطيع التماسك. على اي حال الاسود لعب بيشوب F8 لحماية البيدق، وهنا الابيض اجهز عليه بالنقلة الثالثة الرائعة بيشوب D6، ولكن هذا الفيل ايضا مسموم. الاسود لا يستطيع الاخذ، والا هيترك الفرصة للابيض للمات بطريقتين. اولا هيترك بيدق G7 بدون حماية، والابيض هياخده بتشيك ميت، او يمكن للابيض اعطاء تشيك ميت بطريقة اخرى باخذ الفيل بتشيك ميت ايضا. على اي حال الاسود ما اخدش الفيل وكمل روك G8 بيحمي البيدق، وهنا بليافسكي لعب احد النقلات القوية C4 نايت B4 طالب الوزير كوين H3. الوزير بيصوب بطريقة غير مباشرة على البيدق الضعيف E6، بينما الرخ بيصوب بطريقة مباشرة على هذا البيدق، والتهديد الحالي هو لعب النقلة المدمرة D5 والضغط اكتر على هذا البيدق، والابيض بيفوز في كل التفريعات. ولذلك الاسود حاول يخفف الضغط بFTX G6، ودلوقتي بيدق الE6 غير محمي، وبليافسكي كمل روك تيكس E6 تشيك، كينج F7 طالب الرخ، وهنا جاءت احد النقلات القوية. يا ترى ايه هي؟ الابيض لعب ببساطة HG6 تشيك، بياخد البيدق وبيترك الرخ، والاسود مجبر على اخذ الرخ، والابيض ادخل رخه الاخرى للعب بروك E1 تشيك، والملك لا يستطيع الذهاب للمربع F6 والا هيتلقى المات بنايت H4 طالب كوين F5 تشيك ميت، ولا يوجد دفاع للاسود، ولذلك الدفاع الوحيد هو النايت E5 وبعد بيشوب تيكس E5. وصلنا لموقف غريب، الملك تحت طائلة 2 كش بالكشف، سواء بتحريك الحصان واعطاء كش بالوزير او تحريك الفيل واعطاء كش بالرخ، ولو الملك حاول يتراجع هيتلقى المات في نقلتين بنايت G7 تشيك، بيكشف كش بالوزير،
والنقلة الوحيدة هي كينج E7 وهنا كوين E6 تشيك ميت. ولذلك الاسود حاول يخلط الاوراق بنايت D3 تشيك بشوكة للملك والرخ، لكن بعد كينج B1 الاسود لا يستطيع اخذ الرخ، والا بنفس الطريقة نايت G7 تشيك كينج E7 كوين E6 تشيك، بينما اذا اخذ الفيل هياخد بالرخ بتشيك، والملك اذا جاء للمربع F6 هيتلقى المات بالطريقة المعروفة نايت H4 تشيك طالب كوين F5 تشيك ميت، والدفاع الوحيد هو كوين C8، وهنا هيتلقى المات في نقلتين بكوين F3 تشيك كوين F5 كوين F5 تشيك ميت. ولذلك الاسود تراجع للمربع D7، وهنا بليافسكي تلاعب بنايت تيكس G7 تشيك، والملك يستطيع المجيء للمربع C7 وهنصل لهذا الموقف فيما بعد، ولكن إذا جاء للمربع D6 الأبيض هيكمل C5 تشيك كينج C7، والملك وصل للمربع C7 إجباري، والأبيض لعب نايت E6 تشيك بشوكة للملك والوزير، وهنا الأسود سلم. والآن نعود إلى هذا الموقف الرائع، ولابد ان كل لاعب يصل الى مثل هذا الموقف يكفيه فخرا حتى نهاية مسيرته. واذا اعجبك هذا الفيديو من فضلك سجل اعجابك واشترك في القناة وشارك بتعليقاتك.